النائحة المستأجرة من قبل السلقلقي ياسر الخسيس، هذه النائحة المستأجرة ذو الفرار الناصبي، ما زال هارب من المناظرات. طلبناه في مناظرات كثيرة وأعطيناه ضعف وقتي 3 مرات، وأعطيته اختيار الموضوع، وكان في الأول بيخدع عوام الشيعة وكأنه خائف حتى لا يختال أن يخرج في مناظرة مع رامي عيسى. وبعد أن كشف هذه اللعبة القبيحة، لعبة الصبيان التي كان يلعبها على عوام الشيعة، بعدها الولد فر ولم نرى له أي طلب للمناظرة. قلت له: لك ضعف وقتي 3 مرات، ولك اختيار الموضوع. أنت أيها الشيعي العاقل تحكم. لك ضعف وقتي 3 مرات، يعني أنا في كل مداخلة 5 دقائق وأنت 15 دقيقة، وأنت اللي تختار الموضوع هو الشيرازي، وأنتم تعلمون أن الشيرازية لا يستطيعون إثبات معتقداتهم لا من القرآن ولا من السنة. يقول لك: أناظر في عائشة، أناظر في أبو بكر، أناظر في عمر، لكن أثبت الإمامة أو أثبت العصمة أو أثبت الرجعة أو التقية لا. الشيرازية ضعفاء، حتى الإخبارية وحتى أصحاب ولاية الفقيه يعلمون أن الشيرازية ضعفاء في معتقدهم، فقط يلقون الشبهات. فقلت له: اختار أنت الموضوع، حتى أم المؤمنين عائشة، أبو بكر، عمر. لكنه رفض أن يقبل المناظرة مع رامي عيسى، رفض اختيار الموضوع، ورفض أن يكون له ضعف وقتي 3 مرات، وحتى أن أنا خيرته في اختيار المكان. قلت له: إما أن تخرج على قناتك، على قناة شيخك المستأجرك، نائحة مستأجرة من قبله فتى بريطانيا السلقلقي ياسر الخسيس، تخرج على قناة فدك. رفض. طب تخرج في غرف البالتوك، الغرف الرافضية ليس غرف المسلمين. رفض. طب على صفحتك على الفيسبوك. رفض. طب بث مباشر على اليوتيوب على قناتك. رفض كل العروض اللي تم عرضها عليه، حتى علم عوام الشيعة أنه يتهرب من مناظرة رامي عيسى. واليوم أكرر عليه بعد أكثر من 3 أشهر هروب، أكرر عليه طلب المناظرة مرة أخرى. كن رجل. إلى متى تظل تقول لي مقطع بمقطع وتخشى وتهاب أن تناظر وجها لوجه رامي عيسى؟ مش وجها لوجه، لا، بالنقاب اللي على وجهك عادي، لكن أقصد أن تناظر مباشر، وجها لوجه أي مباشر، في أي مكان تختاره، ولك ضعف وقت 3 مرات، ولك اختيار الموضوع. فهل سيوافق أيها الشيعي؟ أنا وأنت، وغدا ستتذكر سيخرج يعمل وكأنه رد على رامي عيسى، وفي الآخر سيرفض المناظرة مباشر. وقد فضحه وعد اللامي وقال إن هي حجة الضعفاء، إن هي مقطع بمقطع حجة الضعفاء، وكأنه يقصد ذو الفرار الناصبي. وما زلت أقول له: إن كنت رجل اقبل مناظرة رامي عيسى.